هاد الكيكه خوتي غتغنيكم في تحضير جميع انواع الكيكات، وغادي توليو مدمنين عليها من السهولة ديالها، وطبعا لذيذة بزاف بزاف. كنجيب واحد ال moule اللي كيكون طويل، كندهنوه بالزيت وكنرشو عليه الدقيق. وعندي هنا جوج ديال البيضات، كاس ديال السكر سنيده، قبصه ديال الملحه، واحد ال sachet ديال ال vanille. كنطربو كلشي مزيان مزيان. كنضيفو نص كاس ديال الزيت النباتيه. الا بغيتو المقادير بالتفصيل، قناتي مطبخ رقيه، دخلوا ليها. ودرت كاس ديال عصير البرتقال، وغادي ندير جوج كيسان ونص ديال الدقيق وجوج خمارات حمرين. كنخلطوا كلشي كلشي وكنحصلوا على قوام اللي كيكون ثقيل نوعا ما، ما كيكونش خفيف. وكنخويو الخليط ديالنا في ال moule اللي سبق لينا ودهناه. كنجيبو جوج تفاحات، كنحيدو ليها الوسط وكنقطعوها هكا قطع رقيقه. كنستفوها من الفوق هكا، ما نحاولوش نضغطو، غير كنحطو التفاح من الفوق.